عقلة الإصبع تغني وهي تركب سفينة صغيرة مصنوعة من أوراق الورد داخل إناء صنع خصيصا من أجل عقلة الإصبع. وذات يوم رائع، هذه البنت مناسبة كي يلعب بها ابني ويخرج من حزنه. أنا أيتها الفتاة الصغيرة. هنا. أنت شريرة؟ أحضرتك لكي يلعب بك ابني وينسى حزنه، فعليك أن تكوني مطيعة وإلا فإن الحزن سيعود إلى ابني. لست دمية ليلعب بي. اصمتي الآن فقد أتى ليلعب. ها؟ هيا يا بني افرح فلم تعد وحيدا. عزيزتي، هذه الفتاة مسكينة أليس كذلك؟ تعالي ننقذها. شكرا جزيلا لمساعدتي. مع السلامة، اعتني بنفسك. وبذلك استطاعت عقلة الإصبع أن تهرب من ذلك الضفدع، وحملت المياه عقلة الإصبع إلى بلد بعيد وهي تركب ورقة خضراء. ما رأيك أن نكون أصدقاء أيتها الفراشة؟ ستساعدينني؟ كانت هذه الحشرة تريد أن تصادق عقلة الإصبع لأنها كانت تراها لطيفة جدا. لا داعي للخوف يا صديقتي. أتشربين بعض الرحيق؟ لا أريد شيئا منك. ما رأيك أن نلعب معا لعبة الدوران أيتها الفتاة اللطيفة؟ من أين أتيت بهذه الفتاة الصغيرة؟ ها؟ وثارت عاصفة من السخرية بعقلة الإصبع. إنها صديقتي لطيفة أليس كذلك؟ كيف تكون لطيفة وليس لها جناحات؟ انظروا إلى رأسها، هل ترون قرونا؟ ليست لطيفة أبدا، فهي تشبه البشر. أرى أنها أقبح من رأيت في حياتي. وبعد أن سمعت الحشرة ما قالته باقي الحشرات تغير رأيها في عقلة الإصبع ولم تعد تريد أن تصادقها. أنت لست لطيفة أبدا. لم أعد أريد صداقتك. بعدئذ مشت عقلة الإصبع في الغابة وحيدة وبلا مؤنس. كانت عقلة الإصبع تنام في الليل على أوراق الشجيرات، وفي الظهر تشرب من رحيق الزهور، ثم تفكر وتفكر وتفكر ولا تدري إلى أين تذهب.
مر على هذا وقت طويل. رحل ربيع، وذهب صيف، ومضى خريف، وجاء الشتاء البارد. أشعر بالبرد الشديد. سأذهب إليه. يا أهل المنزل، من يطرق الباب؟ أنت متجمدة من البرد. هيا هيا تفضلي بالدخول. خطفتك الضفدعة، ولكن لا تخافي، يمكنك أن تسكني هذا البيت طول الشتاء إن أردت ذلك يا صغيرة. شكرا لك. شرط أن تساعديني في الطبخ وتغني لي وتحدثيني بالقصص والحكايات. حسنا، أنا موافقة. نحركها بهدوء هكذا. وقررت عقلة الإصبع أن تعيش مع الفأرة اللطيفة كل فصل الشتاء في منزلها، وكانتا تمضيان كل يوم أوقاتا سعيدة. كانت تبدو تلك السعادة الغامرة التي كانتا تشعران بها كما لو أنها ستدوم حتى آخر العمر. صبرا، سأفتح. دعت الفأرة جارها الخلد لزيارتها. كان هذا الخلد مثقفا وغنيا. فكرت الفأرة في أن تنقل عقلة الإصبع إلى منزله لتتعلم القراءة والكتابة، ولكن عقلة الإصبع لم ترتاح لهذا الخلد، وكانت تراه فظا ثرثارا لا يمل الكلام. وأنت يا عقلة الإصبع، ترى ما هو أكثر شيء تحبينه في هذا العالم؟ أنا أحب الأزهار الجميلة جدا، وأحب أيضا الشمس الدافئة. الأزهار وأشعة الشمس؟ لا أحتمل ذلك. نظري ضعيف ولا أستطيع التمتع برؤية الأزهار، وضوء الشمس يجعلني أختار منزلي تحت الأرض هربا منها. لنغير الحديث ولنستمع إلى غنائك الجميل. هيا. فكرة رائعة وتستحق التصفيق.